Hi، كيفكن؟ هيدا الفيديو هو فيديو vlog مثل ما شايفين، بس ما عملت ال introduction لانه كنت مستحية. Okay، خليكن عم تحضروا لحتى تشوفوا هيك شو عملت باليوم. لا صدقيني انا بربح. Guys، هلا نحن اجينا على البولينج، يعني ماني مرتاحة لصور لان اصلا في عتمة، بس لولو لولو هون، انا هون، شوفوا لولو معي. مش عم بعرف، بس مش عم بعرف صور، عم بستحي كثير. طلع التصوير in public هيك كثير صعب. تعالوا شوفوا شو لولو عم تعمل. Taking pictures، حاطة التليفون قاعدة عم تتصور. اجوا ابراهيم، بس هلا لولو وابراهيم عم يلعبوا ضد بعض، وهون بلشنا نلعب مع بعض هوكي. اول شي ابراهيم لعب مع الكل يعني، وشوفوا مين ربح. انا المعلق على فكرة. هون صاروا 2-1 لمين؟ للولو. لولو بلشت هيك تربح ابراهيم. ايه عنتفة، هاي جول، هاي لولو، هاي جول. Yep، so لولو ربحت، لولو ربحت. ابراهيم، شو تعليقك على الموضوع؟ ليش تعليقك على الموضوع؟ خدي يا winner. وهون صار دوري، انا لعبت ضد ابراهيم، بس بلشت بطريقة عشوائية، بس انطروا انطروا لتشوفوا بعدين شو بيصير. وكيف بتعرفوا انه الموضوع جدي؟ لما تلاقوني هيك رابطة الاشارب، يعني انا خلص بدي اربح. احذروا طبعا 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 مين حيربح؟ انا ربحت لابراهيم. مين ربح؟ شو شعورك انك ربحتي؟ شو شعورك انك خسرت؟ بس زعبرت شوي، فلهيك ما كتير حاسة انه انا مبسوطة انه ربحت، بس انه يلا مبسوطة شوي كتير. ابراهيم وبيسو كمان لعبوا دق، ومين ربح؟ وطبعا الضربة المعتادة طارت لبرا، فبالأخير ربح إبراهيم 4-2. ليه بيسو ما ربحتيه؟ ليش؟ يلا هلا تعوا معنا نلعب بولينج كمان، شوفوا مين حيربح. جيت عشان ارتاح لانه كتير تعبت، كلنا قعدنا يعني. شو عم بتقول؟ مش حافظ الا هالحركة بس هاي. هلا ناطرين دورنا بالبولينج. شوفوا ابراهيم لابس مثلي، ابراهيم القليل. لا، هي القليل. خليني ارشيكم هيك ال vibe. شوف هلا مين رح يخسر، ورجيني شو عم تلعب. مثل ما اللي خسر بالهوكي نفس الشيء. انا لا. حاربح. هوكي غير. هلا بنشوف. هلا هون بنشوف. يا بنشوف بنشوف. واخيرا اجى دورنا لحتى نلعب بولينج، فابراهيم سجلنا اسمائنا هيك، فافا، بيسو، لولو وبوب، لنشوف مين حيربح. مين بتقولوا حيربح؟ High five. بس كمان لتعرفوا ما صورت المقاطع هول، بس إبراهيم جاب strike مرتين ولولو جابت strike مرة. خلص. شايفين لولو الأولى طلعت 108، بوب تاني واحد 97، بعدين أنا 81، بعدين بيسو 72. Hi guys، شو hi guys، خلصنا لعبنا وخلصنا، ولولو ربحت، مبسوطة انه ربحت. نحن بس هيك انا وبسمة خسرنا، بس it's okay، ما هيك؟ مش it's okay؟ ايه عادي. يلا bye، بشوفكم ما بعرف وين، بس انه برجع بشوفكم. شوف انا عم صور بالحمام. هي تعالوا نوقف نتصور هون، حبيت. لا ما بدي، راحت الشمس. ارجعي. رجعنا عشان نتصور بالشمس. ما بدها تجي؟ تعي تصوري. Hi. وصلنا هلا، قعدنا هيك شوي بالكافيه لنرتاح. فكرة شو، بعدنا متعودين على جو رمضان، بعدنا ما اكلين، فهلا حناكل بعد شوي، حنتروق. قد الساعة لولو؟ حنتروق على اي ساعة؟ حنتروق على الساعة ستة وثلث. اجت ميمونة عنا على الكافيه عشان كمان نلعب chess. لولو okay بنعرف انه انت هون، جابت معها ال chess عشان نلعب. شوفوا كيف الطاولة كركبناها نحن على التعب. We're eating هلا خلص، ها خلص طلعوا. ما كنت مبينة اصلا يا لولو. ورجيتك انا القصة. بس عم نلعب chess انا وميمونة، بدنا نشوف مين حيربح. شوفوا الدق صار حماسي. مين بتقولوا حيربح؟ انا بقول ميمونة بتقول حتربح، مين بتقول حيربح؟ فوفا اكيد. شكلي رح اخسر ميمونة، خلص انا استسلمت. شوفوا عم نروح كلنا مع بعض. بعد في فهد، فهد قرب. تعالوا قربوا قربوا كلكم. وين؟ تعالوا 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 تعالوا. سكرين الطريق. انا يلا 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 ميمونة. ورانا ناس ورانا. حلو صح؟ هون الشمس بتسطر على فكرة. Hi hi. كلكم كلكم hi. وين؟ انا ما بين. Hi بلا هياك. بعد في ماريا ورا. مرحبا مرحبا. بيسي. Hi بيسي. بيشبهك. هيك بيكون خلص الفيديو، ما تنسوا تعملوا like و subscribe، وبشوفكم بالفيديو الجاي. Bye.